يا صباح الفل. ارضى بقليلك هي واحدة من النصايح الكلاسيكية اللي كلنا اتربينا عليها، وللأسف اتشوه معناها في عقولنا لدرجة إنها بقت بتعبر عن عدم السعي، والنهاردة بأي حاجة قليلة في حياتي ومحاولش أزودها أو أغيرها. أرضى بجودة حياة ضعيفة بحجة إن ده قليلي اللي مكتوب لي ومحاولش أغيره، أو ترضى بأي وظيفة وخلاص وتقول هو ده المتاح ليا وما تحاولش تسعى للأفضل، ولا ترضي بعريس فيه كتير من العيوب بحجة إن العريس المثالي مستحيل يجي. والأكتر من كده إننا بقينا لما نيجي نخطط لمستقبلنا بنحط الحد الأدنى من كل حاجة لغاية ما بقينا عايشين في الحد الأدنى من الحياة. وفي الناحية التانية عدد قليل من الناس واللي قرروا يرفعوا من مقاييسهم ويسعوا نحو الحد الأقصى من النعم، ودول بقى اللي هنتكلم عنهم في حلقة النهاردة علشان نتعلم منهم ازاي نرفض الحد الأدنى من كل حاجة ونرفع من مقاييسنا في الحياة. أنا نادي ودي حلقة جديدة من فكرة الصبح. في البداية عاوز أرحب بأي حد جديد بيشوفني لأول مرة. عاوز أقولك باختصار كده أنا بقدم هنا أفكار الهدف منها إنك تطور في شخصيتك وتغير حياتك للأفضل. فلو مهتم بالنوع ده من المحتوى ما تضيعش الفرصة وانضم لعيلة فكرة الصبح من خلال الاشتراك في القناة وتفعيل النوتيفيكيشن. تعال نبدأ الحلقة دي بحقيقة مهمة، وهي إننا اتخلقنا علشان نعيش حياة فريدة، والحياة الفريدة دي فيها الحد الأقصى من النعم والخيرات، لكن لأسباب كتيرة وأهمها الأفكار المغلوطة واللي نتج عنها أفعال غلط برضو وصلت حياة معظم الناس إنها تكون ضمن الحد الأدنى من النعم. وعلشان كده إحنا محتاجين نغير أفكارنا ونرفع من مقاييسنا، وبالتالي نقدر نرفع من جودة الحياة اللي بنعيشها. طب السؤال هنا يعني إيه أصلا أرفع مقاييسي؟ تعال الأول أحكي لك حكاية على الرغم من إنها خيالية لكنها مبنية على أفكار حقيقية. بتبدأ حكايتنا في واحدة من القرى القديمة واللي كان بيعيش فيها 2 اخوات. الأخ الأكبر كان مدرس رياضيات في مدرسة القرية، وكانت شخصيته مناسبة جدا لمهنته لأنه كان بيتعامل في حياته بمبدأ 1+1=2، فكل حاجة عنده كانت لازم تدخل فيها الحسابات الرياضية دي. ولأن كل المعطيات اللي في القرية لا تدعو للتفاؤل كانت طموحاته قليلة جدا، وبما إن سقف طموحاته قليل إذن فمجهوده كمان بقى قليل، فبقى مش بيهتم بجودة شغله لأن النتيجة بالنسبة له هتكون واحدة ومستحيل تتغير. وكانت حياة الأخ الأكبر عبارة عن كام ساعة في المدرسة وباقي الوقت بيقضيه في البيت، وده طبعا أثر على صحته بشكل سلبي. الأخ الأكبر كان راضي عن حياته لأن ما كانش قدامه حاجة يعملها، أما الأخ الأصغر فكان شاعر وبرضه كانت شخصيته مناسبة جدا لمهنته. وعلى الرغم من ان مكانته الاجتماعية ودخله بالنسبة للقرية لا يقارن بأخوه الكبير، لكنه كان راضي جدا عن حياته ومستمتع بيه، وفي نفس الوقت كان بيبني قصور في أحلامه للحياة اللي عاوز يعيشها، وده خلاه يشتغل ليل ونهار تقريبا في الموالد وعلى القهاوي، وكل يوم كان بيرفع من جودة شعره وطريقة إلقائه لغاية ما بقت كلماته بيدندنها الناس في البيوت، وبقى من أشهر الشعراء مش بس في قريته، في كل القرى المحيطة كمان. وكان بيحضر الآلاف من الناس الحفلات اللي بيعملها، وده طبعا خلاه غني جدا وقدر يحول قصر أحلامه لواقع على أرض قريته. لو عملنا مقارنة ما بين الأخين هنلاقي فيه 3 اختلافات جوهرية ما بينهم. الأولى طريقة التفكير، والتانية مفهوم الرضا، والتالتة المقاييس. في القصة كان الأخ الأكبر طريقة تفكيره بتمنعه إنه يجتهد لأنه كان فاكر إن النتيجة مش هتتغير باجتهاده، ولسان حاله بيقول إيه اللي هيحصل يعني لو اجتهدت؟ آخرتها هبقى مدرس برضه. أما الأخ الأصغر فمفتاح نجاحه كان في طريقة تفكيره المختلفة واللي ركز فيها على أحلامه، وده اداله دفعة كبيرة خليته يشتغل ويجتهد رغم إن مكانة شغله في القرية ما كانتش بتحظى بنفس مكانة وتقدير مهنة المدرس. وللأسف في كتير مننا بيفكر بنفس التفكير السلبي للأخ الأكبر، والتفكير ده بيمنعنا في النهاية من استغلال قدراتنا وإمكانياتنا، سواء إمكانيات علمية أو خبرات اكتسبناها أو مهارات شخصية، بحجج كتير زي إنها ماشية بالواسطة مثلا، أو لازم يكون معايا راس مال كبير علشان أبدأ. فطريقة التفكير دي بتشلك وبتمنعك من الحركة أو السعي في أي طريق ممكن يكون فيه نجاحك. فلو بتفكر بالطريقة دي حاول تغيرها وركز دايما على الفرص مش المعوقات، وخليك عارف إنك مستحيل تتنبأ بالنتيجة سواء كانت نجاح أو فشل. أنت بس اعمل اللي عليك وابذل كل جهد عندك، وربنا هيكلل الجهد ده بنجاح إن شاء الله. الاختلاف الجوهري التاني بين الأخين هو مفهوم الرضا عند كل واحد فيهم. الأخ الكبير كان راضي بالأمر الواقع لكنه ما كانش شاكر أبدا، وكان حاسس دايما إنه يستحق أكتر بكتير من اللي هو فيه، وإنه مظلوم بميلاده في قرية فقيرة زي دي مش بتقدر إمكانياته وعلمه، وبالتالي استخسر مجهوده ومحبش يطور في نفسه. وده بصراحة فخ بنقع فيه كلنا، نفتكر إننا بنطبق الرضا في حياتنا وبنقنع نفسنا واللي حوالينا بإننا راضيين، مع إن من جوانا عندنا أفكار ومشاعر متمردة عن كل حاجة في حياتنا، وحاسين إننا مظلومين وحظنا وحش في الدنيا. وكتير من الأفكار السلبية اللي بتجعل الرضا مجرد كلمة مش واقع عايشين.
لكن في الحقيقة الرضا معناه انك تكون شاكر وراضي بحالك، وعارف ان وضعك الحالي ده نتيجة لأفكارك وقراراتك وأفعالك في الماضي، وفي نفس الوقت بتسعى لتحسين وضعك وجودة حياتك من خلال تطوير نفسك بكل جهد ممكن. الرضا انك تكون حاسس بالنعم اللي عندك، من اول الهواء اللي بتتنفسه ومرورا بالاكل والشرب ووصولا بعيلتك واسرتك. الرضا هو انك تكون ممتن رغم وضعك الصعب، وفي نفس الوقت بتكون بتسعى للافضل دايما. وده تقريبا اللي طبقه الاخ الاصغر في قصة النهاردة، واللي كان وضعه ومكانته في القرية اقل بكتير من اخوه الاكبر، لكنه كان مطبق الرضا في حياته صح، والرضا مع السعي وصلوه لنجاح مبهر. أما بقى الاختلاف الجوهري الثالث ما بين الأخين كان في المقاييس، وبصراحة بقى الاختلاف ده ناتج عن الاختلاف في التفكير والاختلاف في مفهوم الرضا. لو ركزت كده مع الأخ الأكبر هتلاقي إن مقاييسه ما كانتش مرتفعة خالص، فبالرغم من إنه غير راضي بالمرة عن حياته لكنه ما حاولش يحسن من جودتها، لأن مقياس جودة الحياة عنده متدني، وده طبعا بسبب أفكاره واللي بتقف كعائق كبير قدام رفع مقاييسه. لكن الأخ الصغير بالرغم من إن جودة حياته كانت أقل من أخوه، لكن تفكيره كان مختلف وكان فاهم الرضا صح، وبالتالي كانت مقاييسه مختلفة للحياة اللي عاوز يعيشها، وده خلاه يجتهد ويسعى عشان يفضل يرفع من جودة حياته. ومش بس جودة المعيشة، لا ده كمان رفع من جودة شغله واشتغل على نفسه وطور من شخصيته وطريقة إلقائه. فالفكرة هنا إنك تشيل المعوقات اللي في تفكيرك وتكون راضي فعلا عن حياتك، وفي نفس الوقت ترفع مقاييسك في كل حاجة في حياتك. ترفع مقاييسك لصحتك فتفضل تسعى دايما نحو الجسم المثالي، ترفع مقاييسك في شغلك فما تقدمش أي حاجة بجودة متواضعة، ترفع مقاييسك في الخدمات اللي بتحصل عليها من الآخرين فما تقبلش بأقل جودة منهم، ترفع مقاييسك في العلاقات فتسعى إن يكون أصحابك من أنجح الناس ويكونوا متوافقين مع أفكارك وشخصيتك طبعا، ترفع من مقاييسك في الأخلاق فتكون مدقق في أفعالك وتصرفاتك وما تعملش أي حاجة تتعارض مع مبادئك ومعتقداتك، وهكذا في كل حاجة بتعملها تحاول تعملها بأفضل ما عندك، وكل حاجة بتحصل عليها تحاول تاخدها بأعلى جودة. باختصار كده حاول تخلي أفكارك دايما إيجابية، تركز فيها على الفرص أكتر من المعوقات، وخليك راضي عن حياتك واشكر ربنا على كل حاجة فيه، واوعى تفتكر أبدا إنك مظلوم أو الدنيا جاية عليك، لا فكر دايما إن حالك دلوقتي هو نتيجة لأفعالك وأفكارك في الماضي، ولو عاوز تغيره لازم تبدأ تسعى وترفع من مقاييسك ومن جودة كل حاجة بتعملها وبتقدمها، وبالتالي هترفع من جودة حياتك. وما تنساش شعارنا اللي بيقول اليوم أفضل من الأمس وغدا سيكون الأفضل. لو عجبتك حلقة النهاردة ادعمها بزرار اللايك وشاركها مع أصحابك على السوشيال ميديا، وهنكون مبسوطين جدا لو شاركتنا آرائك وأفكارك من خلال التعليقات. بتمنى لك الحد الأقصى من النعم. صباحك فل واشوفك في حلقة جديدة. الفكرة الصبح.